صباح الفل وصباح الجمال على اجمل ناس في الدنيا. احنا عارفين ان احنا غايبين عليكم بقالنا فتره، بس معلش مسحولين مع مشروع مسلم. الحمد لله مكسر الدنيا، لازم ايدينا في ايديها كده عشان ستي دي ما قصرتش معانا في اي حاجه، فلازم ندعمها في مشروع الزبده والفطير والجبنه القريش والحاجات ده كله. ما علينا، النهارده بقى عاملين الفيديو ده ليه؟ عشان خاطر رايحين لاسامه. طبعا انتوا كلكم تابعتوا قصه اسامه لما كان تخين، والحمد لله دلوقتي بقى رفيع اهو وصحته اتظبطت والدنيا بقت جميله. بس في شويه حاجات كده من تاثير التخن اللي هي ايه؟ التسدي. فاحنا رايحين النهارده ان شاء الله الدكتور محمد تاج الدين عشان نحجز لاسامه عمليه التسدي، ونتابع برضك نشوف ايه التطورات اللي وصل ليها اسامه. انت مبسوط يا اسامه بالتطورات اللي انت وصلت لها؟ ايوه يا عم، امال ايه؟ انت تستاهل كل خير يا اسامه، بس اهم حاجه تحافظ على كده، لان في ناس يا جماعه بتعمل العمليه لنفس اللي عملها اسامه دي وما بتقدرش تتغلب على الاكل بعد فتره، يعني بعد 5-6 شهور من العمليه يبداوا يرجعوا ياكلوا تاني كتير ويوسعوا المعده بتاعتهم ويرجعوا يتخنوا تاني. لا يا بس تمام. اسامه بطل، اسامه سوبر هيرو بتاعنا، محافظ على نفسه ومحافظ على اللياقه بتاعته. بطل السوشيال ميديا ده هو اول واحد يخس ما شاء الله. 100 وكام؟ 115 كيلو بقى 75 كيلو. 75 اقل بكتير يا هبه دلوقتي. 65. لا ده هتلاقي 69. استنى والله لو زنت يا بنت اسكتي. المسلمه ده قدامها كتير، احنا المفروض دلوقتي متاخرين على الدكتور، فيلا بينا خلينا نلحق يا عم ونشوف بقى التطورات اللي هتحصل معانا النهارده، ونشوف هنحجز العمليه لاسامه امتى. كلنا ننزل في الكومنتات ونبارك لاسامه ان هو وصل للوزن المثالي ده. اقف يا اسامه. هو مش شغال. انا هشغله لك، كنت فاكرك يعني مش هشغله لك. هشغله لك والله. اشتغل يا ما تكسفنيش. يلا فوق اهو. ما احنا كده كده يا هبه هنروح عند الدكتور بس الله اكبر. 64 جايب هنا 46 64 46 جايب 46. احنا هنروح عند الدكتور وهنوزن، عشان كده بقول لك يلا نروح هناك. مشروعك فاشل يا هبه. فاشله قدامك يعني طول عمرك كنت فاشله. اخوكي بقى معلش. يعني ينفع؟ هو مش انت راجلي وسندي واخويا؟ انت بتحتاجيني قدام الكاميرا. لا ما هو معلش يا جماعه، هو عمل كده عشان هي اللي بتقعد تضرب فيه، فهي اللي سمحت له يعمل كده. انا مالي؟ انا بضربك يا اسامه؟ يلا بينا. تعالى هنا استني بس انت كده عشان تبقى ناشفه غلط. لا انا بمد ايدي عليك. لا انتوا بتشوفوا اسامه بيمد ايده عليا ليه؟ عشان كل اللي ما بيني وما بينه احترام، لان المد بالايد ده بيقل من القيمه. انت عايز تقل قيمتك براحتك. يروح قلبي. ما شفتيش شيماء؟ ها؟ ما شفتيش شيماء؟ حد خدها يا سماسيمو. صبح على المملكه. بس على اخواتك يا وياس. ها؟ قبل ما نبدا الفيديو لازم ايه؟ كله صلى على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. وانا بينبو القمر اهو يا باشا. منورني يديك ده عنده برد ده. عندك برد من اول ما الشتاء دخل وانت عندك برد. هو كده الشتاء كده. بس يلا الحمد لله. يلا بينا بقى عشان ما نتاخرش. يلا بينا دلوقتي يا جماعه الحمد لله احنا وصلنا بالسلامه. بس قبل ما اطلع للدكتور بس في تعليق بسيط، عشان في ناس كتير بتكتب لنا كومنتات هو اسامه خس كده ازاي؟ اسامه خس عشان عمل عمليه تكميم عند الدكتور محمد تاج الدين. اللي عايز يروح للدكتور، احنا دلوقتي في مدينه نصر، هسيب لكم في الديسكريبشن الصفحات بتاعتهم واللوكيشن بتاعه. هو بص اهو في العماره دي، تمام؟ هسيب لكم اللوكيشن تحت في الديسكريبشن او اول كومنت. واي حد عايز يبحث عليه اسمه دكتور محمد تاج الدين. اسامه بقى اهو التغيير قدامكم اهو، واقعي على ارض الواقع. احنا دلوقتي طلعنا عند الدكتور محمد تاج الدين، وبصوا بقى محضرين ايه لاسامه. بس كل حاجه دي ضيفه. دايت مين؟ اسكت اسكت اسكت. هي في حلويات دايت يا انا اعرف اسامه؟ يعني ده حلويات اهي. بس انا سالت هدير، فبتقول لي لا دي حاجه من نفس الناس، يعني عادي مفيش نفس مشاكل. الناس مين؟ ما هي اللي بتجيبهم عادي، بتدلع العملاء بتوعها يا ستي. انت مالك انت؟ خد يا ابني. بص يا جماعه جايبين عصير وحاجات حلوه اسامه أهو. مكسوف. عشان برضك بيبقى في اطفال برضك يا مسلم جايين مع امهاتهم وابهاتهم اهو. خد يا اوعى اوعى. مش بقول لك ضيفه. هو البيور عادل الاطفال صح؟ لا عادي تمام. لا بس الحلويات حلوه قوي. بصوا يا جماعه قبل ما نخش عند الدكتور لسه الدور بتاعنا ما جاش، فانا بنزل للمسلم الفيدباك الريفيوهات، يعني الناس اللي بتاخد الزبده بتقول رايها وكده. فهنا للاسف مفيش شبكه، فبتقولي لي ايه يا مسلم؟ انا اتكلمت. انا ما اتكلمتش. ايوه بتقولي لي ايه؟ بقول لك افتح الشباك ودلدل ايدك. بتقول لي افتح الشباك ودلدل ايدك. تخيلوا معايا المنظر، فاهم؟ بفتح الشباك ودلدل ايدك تلاقي الشبكه. او ارفع ايدك لفوق يعني. دلدل اسمها ارفع. دلدل. انتوا ما تعرفوش ايه؟ ارفع. حد قال لكم ان انا موقع ارسال اللي انتوا بتقولوه ده؟ احنا دلوقتي هنوزن اسامه، هنشوفه كام كيلو قبل ما نخش عند الدكتور. يلا يا اسامه وريني. تعالى يلا هنا بص. هنا. ما ايوه هنا، بس هيقف هو الاول اهو صح كده. تفاصيل. استنى. ها؟ ها
65 كيلو. انت عارف كده انت خسرت كام يا اسامه؟ 65 من 115. يعني ما شاء الله خسرت كتير قوي. انت انا حاسك مش مبسوط. مبسوط؟ لا اصل انا كنت متوزن مره كمان كام؟ كنت كام؟ احنا دلوقتي 65. هو دلوقتي 65 اهو. كنت يبقى صح، الميزان عشان كنت واكل فطيره امبارح بالزبده البلدي بلدي، فهي يعني بتوزن انت- بس في طب الجسم. خلاص. صح كده؟ اتفضل يا باشا. اتفضل يا معلم. اتفضل يا باشا، انت باشا اليوم النهارده. ازيك يا دكتور محمد؟ عامل ايه؟ ازيك يا دكتور؟ عامل ايه؟ عيشنا والله. اتفضل يا باشا. بنورك والله. بقالنا فترة مش موجود. بقالنا شويه خلاص بقى. اصل انت شايف حضرتك وصل لفين دلوقتي؟ الله اكبر يا عم. بقيت كام دلوقتي؟ بقيت 65. 65 وزناه قبل ما تخش حضرتك ولا شديك الاكيد. حلو جدا. ده فرق هايل صح؟ الحمد يعني لله. في حوالي 9 شهور ولا حاجة. يعني اقل من سنه على 9 شهور 10 شهور في الحفظ. كده مشيت كويس وسامع الناس دايما بتحب تطمن بقى اللي بعد العملية، يعني ايه؟ الناس خايفة طبعا من قبل العملية عشان الألم وعشان مش عارف ايه. دلوقتي الدنيا انت حاسس بالخوف اللي انت كان قبل العملية او تفتكر انت كنت مرعوب؟ لا انا كنت ده كان بيعيط في الفيديوهات والله. رجعنا الفيديوهات يا جماعه، كان بيعيط قبل ما يخش العمليه. خلاص بقى. خلاص يا اسطى بقى، قلت توكلت على الله وسيبها على الله، وان شاء الله هتخرج لنا بخير. مش هتكمل نص ساعه باذن الله. تمام؟ خلاص بقى، خلاص بقى، سيبها على الله. روق كده ان شاء الله هتبقى كويس. موضوع بسيط يا انت تطلع بالسلامه وساعتين ونقوم نلبس هدومنا. لسه مورياك صوره بنت عندها 13 سنه عملت العمليه. شوف اصغر منك بقد ايه والحمد خلاص لله بقى. بالسلامه. خلاص بقى، الناس كلها بتدعي لك والله. الدنيا دلوقتي كانت مستاهلة الخوف ده؟ لا بصراحه لا. يعني ده مشيت كويس الحمد لله. كسهولة بعد العملية، كألم يعني في الخفيف، في مش عارف القيء، الحاجات دي الدنيا دي كلها حسيت ان لا ما كانتش مستاهله كل ما كانتش مستاهله والله، بس انا اول ما اتاكدت بنفسي ما كانش يعني ما فيش اي خطوره الحمد لله يعني. الحمد لله. هو كان بس كل الالم اللي كان بيحس بيه الدكتور كان في اول يوم اللي هو بعد خروجه من العمليه، بس مجرد تاني يوم عادي يعني الحاجات العاديه. العاديه هو تاثير البنج بقى والحاجات اللي هي بتبقى تبع العمليه. انما بعد كده على طول كنا بنتابع مع الدكاتره تبع حضرتك في الواتساب اي حاجه من الاكل والعلاج والكلام ده كله. الحمد لله كل حاجه طبعا ماشيه حاجه كويسه جدا جدا والله جدا. معانا فريق كامل ومتابعين الدنيا معاكم. لا الحمد لله. اي حاجه هو بيحس لو بيها الساعه 2 بيتكلم بالليل مش عارف انام اتابع بيقولوا لي الحل في ثانيه ان شاء الله. لا مش يعني الموضوع كتجربه عامه كده، تقييم التجربه كده والله العظيم ممكن نقول 10 من 10 لان احنا شايفين قدام عينينا يا دكتور. تنصحوا اي حد وزنه زي كده انه يعمل؟ طبعا والله. وانا قايل في الفيديو برضك انا ما انصحش باي حد ان هو يفضل تخين. لازم تيجي تعمل عمليه عند الدكتور محمد تاج الدين عشان انتوا شايفين قدامكم اهو. اسامه كان انت كنت متوقع بالله كنت متوقع توصل كام كيلو؟ هو كان المفروض 115 يعني 80 75 بالكتير قوي. دلوقتي بقى 65 كيلو يا جماعه. انتوا متخيلين؟ طبعا اسامه انتوا عارفين ان هو كان عامل عمليه عند الدكتور محمد شفنا فيديوهات ليه كتير وكده، بس هو برضه كان بيتعرض لتنمر كتير من على السوشيال ميديا عشان كان بيظهر معانا. حتى بعد ما خس برضه لسه بيتعرض لتنمر، عشان كده احنا جايين للدكتور محمد النهارده عشان نعمل له عمليه التسدي، لان الناس مش سايباه في حالها. ربنا يهديهم يا رب. طبعا الدنيا قلت شويه بس لسه ما زالت موجوده. دي حاجه بتبقى اسمها سمنه موضوعيه. طبعا احنا عندنا سمنه عامه اللي هو الوزن الزايد ده كله عملناه خلاص والحمد لله. عملنا عمليه ووصلنا لوزننا. لو في فضل شويه حاجات في بعض المناطق مثلا زي التسدي، زي بعض الناس بيبقى عندها ترهلات في البطن، بعض الناس بيبقى عندها ترهلات في مش عارف في الساق في الفخذين، فده ممكن بيبقى يعني شويه ليه حل موضعي بقى. فاحنا دي حاجه بسيطه بقى سهله ان شاء الله. هو عنده بس الموضوع كله في الصدر والبطن، انما بالنسبه للرجل والدراع وكل حاجه الحمد لله بقت سليمه الحمد لله. ما فيهوش مشكله وحاجه بسيطه ومجرد بسيط مش هياخد وقت ان شاء الله وترجع تاني ان شاء الله. انت جربت معانا العمليه الاساسيه؟ لا كده بص هو جاي لك دلوقتي بص ضحك على الوش خلاص مفيش خوف بقى. ما كانش بيتكلم. ما كانش بيتكلم فوق بقى خلاص. الاول تعرف لو كان اول مره يجي يتعامل مع حضرتك ممكن يكون خايف، انما بس بعد ما جرب بقى التجربه بتاعت العمليه الاولانيه لا جاي ومنشكح. ودي للدكتور محمد تاج الدين خبره العمليات. لا متشكرين والله لك يا دكتور ان انت ساعدت اسامه. كان ليك فضل كبير والله ان هو اللهم طبعا. بس يعني اسامه بجد والله انت الناس كتير لغايه دلوقتي في السوشيال مصدومه ان اسامه وصل للحجم ده والرفع ده. بسم الله ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا دكتور والله. طبعا يا جماعه احنا هنسيب لكم اللوكيشن بتاع الدكتور وكل الصفحات بتاعتهم تحت عشان الناس اللي كانت بتسال بتقول اسامه خس كده ازاي؟
اهو البركه في الدكتور معانا هو شخصيا بفضل ربنا، ثم العمليه بتاعته برضه المتابعه معاه. هو اسامه بقى خس كده من 115 كيلو ل 65 كيلو الحمد لله الحمد لله. مشكرين ليك يا رب دايما يا رب. واحنا بنبقى سعداء قوي اسامه والله لما بشوف يعني بنشوفك ونشوف ان انت اللي وصلت له، وطبعا كل النماذج يعني زي اسامه بنبقى مبسوطين وسعداء وبتدينا طاقه ايجابيه احنا نفسنا ان احنا نكمل في المشوار اللي احنا ماشيين فيه. تستاهل يا دكتور والله والله تستاهل اكتر من كده بكتير والله. ربنا يبارك فيك. مشكرين لحضرتك. شكرا لله نورتونا. بصوا يا جماعه احنا لسه واصلين حالا البيت دلوقتي، ومسلم بقى بتجهز لنا الاكل اهو. بصوا، الله يبارك لك يا مسلم. هعمل لهم شويه مكرونه وطلعت بعينيها اهوت قبل ما امشي فكه اهوت هتبله في ثانيه واعمل لكم. وانا جاي اساعدك بالقوطه. ايوه اوسه. بصوا من بعد ما خس بقى بيساعد المسلم على طول والله. من بعد ما خدت الصوره. لا من بعد ما خس انا قصدي. بص النجم ده يا جماعه قاعد في الارض كده، ما عشان لسه كان نايم في العربيه. افرمهم وحط لهم حبه ميه كتار وحط لنا قرن حراق. حاضر. وحوح لنا كده المكرونه. حاضر يا باشا. بتبص لي كده ليه في ما ايه؟ تحرقيش الحاجه عشان العيال. بقى العيال هنأخدهم على الحاجات. خلاص طب بص انتوا عقبال ما تعملي الاكل انتوا واسامه، هخش انا دلوقتي امنتج الفيديو ده على السريع وانزله في نفس اليوم. كل واحد يكون خلص المهمات بتاعته. اوكي مفيش اي مشكله. يلا تحبي تقولي حاجه كده قبل ما نقفل؟ ايه؟ تحبي تقولي حاجه قبل ما نقفل؟ احب اشكركم والله على دعمكم معايا، احلى مملكه في الدنيا. بحبكم كتير. تحبي تقول حاجه قبل ما نقفل؟ بالنسبة ادوني المفتاح بتاع السكوتر عشان اخرج. حاضر يابا اللي انت عايز، كل واحد بيدور على مصلحته. تحبي تقول حاجه قبل ما نقفل يا نجم؟ انا بدور. كله بقى يدعي لي بقى عشان هعمل عمليه. ايوه يا اسامه ان شاء الله يعمل عمليات تانيه يا جماعه، ادعوا له في الكومنتات. وانا اخر حاجه اقولها ليكم، بحبكم كتير من قلبي، وبعتذر لكم على كل تاخير بتاخره، وبعتذر لكم على كل فيديو بقول لكم اللي اتاخرت عليكم. والله والله مسحولين في مليون حاجه، وانا ومسلم واسامه اللي مع بعضينا، فتصوير ومونتاج وزبده وطلبيات واوردرات وحاجات كتير بقت معانا ضغط كبير، فمعلش يعني استحملونا. اشوفكم على خير. تعالوا كلنا نقول لهم مع السلامه يا مملكه. قبل ما نقفل كلنا نحب نقول لكم ايه؟ تصبحوا على خير.